بالنسبة لتمرين اليوم دونك ديرو بوز، جاوبوا عليه ثم قارنوا إجاباتكم مع الإجابة التي تقترحوها. هذا التمرين سيفيدكم كثيرا، لأن كنجدو أغلب تمارين تحليل هذه الأسئلة من حساب النهايات، حساب المشتقة وما إلى ذلك. دونك سوا جي لا فونكسيون ديفيني سور ار باغ جي دو اكس كتساوينا اكس على لا راسين ديال اكس وكاري زائد واحد زائد واحد، et soit f la fonction définie sur R par f de x est égal à arc tangent rho de g de x. Première question, étudier la continuité de g sur R, puis en déduire que f est continu sur R. Donc je vous propose la méthode suivante. Donc pour montrer que g est continu sur R. Alors on va maintenant g1 qu'il est x à 1 sur. كاين واحد لوبسيون باش تسرعوا الفيديو ديروا، لان انا ما يمكنش نشرح في الكتابه باش تربحوا شويه الوقت. دونك واحد على لا راسين ديال اكس او كاري زائد واحد زائد واحد اي كونتينيو sur R. Pourquoi? Car quel que soit x من R فإن التعبير اللي داخل لا راسين يعني اكس او كاري زائد واحد أدنى أكبر من الصفر، وتعبير المقام يعني لا راسين دو اكس او كاري زائد واحد est différent de 0. Et on a aussi G2 la fonction donc اللي كتربط لنا x ب x et continue sur R. d'où G اللي كتساوي لنا لو برودوي يعني G1 في G2 واللي كتربط لنا x ب x على لا racine de 1 plus x au carré زائد واحد et continue sur R. بالنسبة ل F c'est la même. F هي arc tangent rho de G de x، يعني مثلا يمكن هذه تسميها F1 اللي كتربط x ب arc tangent de x et continue sur R. وبالتالي ف F اللي هي كتساوي لنا F1 rho de G واللي كتربط لنا x ب arc tangent de x على لا راسين ديال واحد زائد x au carré زائد واحد et continue sur R comme composé de deux fonctions continues sur R. Donc on passe à la question suivante. Étudier 2. Montrer que G est strictement croissante sur R, puis déterminer G de R. Donc on va calculer la dérivée de G. On a G est dérivable sur R. Donc quel que soit G, donc X de, on a G. Je vais écrire l'expression de G, puis dériver G. G est égal à X sur la racine de 1 plus X au carré plus 1. Donc وبالتالي فالجي بريم de X كتساوي لنا je vais dériver X donc سيعطيني واحد مضروبة في التعبير اللي هو لا راسين de 1 plus X au carré زائد واحد موان maintenant x moins x مضروبة في لا ديريفي ديال هاد التعبير. دونك كنعرفو أن لا ديريفي ديال لا راسين ديال u دو x كتساوي لنا u بريم دو x على 2 في لا راسين ديال u دو x. دونك بالتالي فالمشتقة ديال هاد التعبير سيعطيني 2 x على لا راسين ديال واحد زائد x أو كاري. المشتقة ديال واحد بيان سور هي 0. الكل على واحد زائد لا راسين ديال واحد زائد اكس وكاري زائد واحد لو تو كاري. دونك يساوي بعد أن أوحد المقام الموحد ديال هاد التعبيرين ونزل به لهنا الأسفل هو لا راسين ديال واحد زائد اكس وكاري. دونك عامل لي لا راسين ديال واحد زائد اكس وكاري
زائد واحد لو تو أو كاري. دونك هاد التعبير باش نوحدو المقام يعني سأضربه في لاراسين ديال واحد زائد إكس أو كاري مضروبة في لاراسين ديال واحد زائد إكس أو كاري زائد واحد موا اثنان. هنا عفوا هنا عندي اثنان، أختزل باثنان وهاد الاثنان هنايا. دونك يبقى لدي إكس أو كاري موا إكس أو كاري. إذا تساوي هذه مضروبة في هاد التعبير لاراسين ديال واحد زائد إكس أو كاري مضروبة في لاراسين ديال واحد زائد إكس أو كاري سيعطيني واحد زائد إكس أو كاري. دونك زائد لاراسين ديال واحد زائد إكس أو كاري باش نضربو في واحد، ثم نصرت فقط ذلك التعبير. ثم هنا دونك على لاراسين ديال واحد زائد إكس أو كاري مضروبة في لاراسين ديال واحد زائد إكس أو كاري زائد واحد لو تو أو كاري. أختزل بإكس أو كاري مع موا إكس أو كاري. دونك هاد التعبير أكبر قطعا من الصفر لأن تعبير المقام موجب، تعبير البسط كذلك موجب. ومنه فالجي est strictement croissante sur R. On passe à la question suivante. B. Montrer que G est une bisection de R vers l'intervalle ou vers moins 1, 1. Puis vérifier que quel que soit x de moins 1, 1 فإن G' de G moins 1 de x كتساوي 2 x على 1 ناقص x au carré. Donc قلنا باش تكون G bisection يعني خاصها تكون continue و تكون strictement monotone. Les deux choses sont vérifiées. On a G est continue sur R. On a G, deuxième question, et vérifier aussi, est strictement croissante sur R. D'où, donc, on conclut que G est une bijection de R vers G de R. G de l'intervalle moins l'infini plus l'infini. Donc, يساوي limite quand x tend vers moins l'infini ديال G de x ou limite quand x tend vers plus l'infini ديال G de. دونك هاتين النهايتين راه ساهلين، دونك ما غاديش نضيع فيهم الوقت. تحسبهم في واش اللي غيأكد لك هنا فاش غتحسب ليميت في موان لانفيني ستجد موان زان، فاش غتحسب ليميت في جي في بليس لانفيني ستجد ان. وهذا يأكد لك انك المستقى لم تخطئ في بعدا في الاشارة نتاعها، يعني جي تزايدية. دونك puis vérifier que donc ان G moins 1 de x هذا هو التعبير ديالها. Alors je prendrai une nouvelle page. On a donc G moins 1 كذلك غتكون بيجيكسيون من moins 1 1 vers moins l'infini plus l'infini. وبالتالي فكيل كو سوا x من هاد الانترفال moins 1 1 ومهما يكون y من الانترفال moins l'infini plus l'infini on aurait donc g moins 1 de x est égal à y. C'est équivalent à dire que g de y ندخل بالجي على كلا الطرفين، هاد جي موان 1 غتمشي غتبقى لديك جي موان 1 جي دو y est égal à x. انا فقط قلبت لهم الترتيب نتاعهم او الاماكن. اذا هذا يكافئ ان جي دو y هي y على لا راسين ديال واحد زائد y كاري زائد واحد تساوي x. اذا هذا يكافئ. قد تفكر ان ترفع الطرفان او كاري، دونك هذا او كاري تعبير المقام او كاري، ولكن ذلك الامر سيعقد فقط الحسابات. دونك من الاحسن تمشي. اذا هذا يكافئ ان y يساوي
دونك إكس مضروبة في لاراسين ديال واحد زائد إكغيك أو كاري زائد إكس في واحد هي إكس. إذا هذا يكافئ. قد تفكر مثلا أن هذا التعبير هذا ترجعو لهنايا، هذا اللي إكس مضروبة في لاراسين ديال واحد زائد إكغيك، لكن هذا كذلك بقى عندك هذا التعبير ديال الجذر طرح لك المشكلة. لذلك طلبت منكم أن تقوموا بمحاولة الحل باش تشوفوا الصعوبات اللي تقدروا تلقاو وتجاوزوها. دونك يكون عندك الوقت الكافي باش دونك أن إكغيك. لذلك أنا فكرت هاد إكس رجعوا لهنايا، موان إكس يساوي إكس مضروبة في لاراسين ديال واحد زائد إكغيك أو كاري. دونك فاش نرفع أو كاري غنتخلص من هاد الجر. إذا هذا يكافئ أن هاد التعبير لا رفعته أو كاري دونك يساوي هاد التعبير أو كاري. دونك هذا ستعطيني إكغيك أو كاري موان 2 إكغيك إكس بلس إكس أو كاري يساوي هذه أو كاري ستعطيني إكس أو كاري. دونك مباشرة إكس أو كاري هذا غيمشي له الجذر مضروبة في واحد هي إكس أو كاري زائد إكس أو كاري في إكغيك أو كاري. أختزل بإكس أو كاري من هنا وهنا. إذا هذا يكافئ أن إكغيك أو كاري ناقص إكس أو كاري في إكغيك أو كاري تساوي 2 إكس إكغيك. إذا هذا يكافئ أن أعمل بإكغيك إكغيك أو كاري عامل واحد ناقص إكس أو كاري يساوي 2 إكس إكغيك. الآن قبل أن تقدم على أي خطوة مثلا تقسم على إكغيك خصك تشوف هذا إكغيك واش كيخالف الصفر أم لا. رجع لهنايا شوية، رجع لاحظ معايا هنايا إلا كان إكغيك كيساوي الصفر اش كيستلزم هذا أن إكس كذلك خصو يكون كيساوي الصفر، لأن هذه إلا كانت هذه كيساوي الصفر واخا تعوض هنا بالصفر دونك إكس كذلك خصو يكون كيساوي الصفر. في حالة إكغيك كيساوي الصفر ولا هنا مثلا إكغيك كيساوي الصفر دونك هذا لو بروميي كا. هنا غنشوفو on a trouvé l'équivalent suivante إكغيك أو كاري عامل لواحد ناقص إكس أو كاري تساوي 2 إكس إكغيك. دونك on a vu là أن إلا كان إكغيك كيساوي زيرو دونك حتى إكس دونك إكس كذلك كيساوي زيرو. كان إكس كيساوي زيرو إكغيك بدورو كذلك كيساوي زيرو. ومنه alors نشوفو لو بروميي كا سي إكغيك إي ديفيرون دو زيرو. غيكون عندنا دونك أن نختزل إكغيك من هنا ومن هنا أن إكغيك عامل واحد ناقص إكس أو كاري يساوي لنا 2 إكس. إذا هذا يكافئ أن إكغيك يساوي 2 إكس على واحد ناقص إكس أو كاري. سي ألوغ سي إكغيك يساوي زيرو دونك on aurait كذلك جي موان زان جي موان زان دو زيرو تساوي زيرو. On rappelle. Alors si x est égal à 0, on aurait g moins 1 de x est égal aussi à 0. وبالتالي ف g moins 1 de x تكتب alors quel que soit x de r on a de l'intervalle moins 1 1 on aurait donc g moins 1 de x كتساوي لنا هاد التعبير هذا. donc g moins 1 de x كتساوي لنا 2 x على واحد ناقص x au carré. 3. Montrer que f est une bijection de R vers un intervalle G à déterminer, puis calculer f moins 1 de x pour tout x de G. On a vu que f est continu sur R. بالنسبة la monotonie de f, donc f est la composée de deux fonctions strictement croissantes
sur R. Donc هذه بلا ما نطول فيها، ولكن أنت ستذكر التفاصيل. Donc F est strictement croissante sur R, comme le composite de deux fonctions strictement croissantes sur R. Donc وبالتالي F est une bijection de R vers F. Donc F ديال moins l'infini F de R كتساوي لنا، دونك نفتحو ليميت بما أنها كرواسونت نحتفظو بنفس الترتيب، ليميت كون إكس تون فيغ موان لانفيني ديال اف دو إكس، و ليميت كون إكس تون فيغ بلوس لانفيني ديال اف دو إكس. هنا كذلك باش نربحو الوقت أعود، فاش حسبنا ليميت كون إكس تون فيغ موان لانفيني ديال جي دو إكس، لأن عندي اف هي اركتون ديال غوج دو جي دو إكس، فاش حسبنا ليميت كنبداو بهادي لي في لانتيريور، يعني ليميت كون إكس تون فيغ موان لانفيني ديال هاد التعبير لقينا كيساوي ناقص واحد، وبالتالي فالليميت كون إكس تون فيغ موان لانفيني ديال اف دو إكس يعني ارك طونجون ديال ارك طونجون متصلة في موان زان، دونك ستعطيك ارك طونجون ديال موان زان ستعطيك موان بي سور كاتر. لا ميم شوز كون إكس ليميت كون إكس تون فيغ بلوس لانفيني ديال جي دو إكس، هاد التعبير هذا عطانا واحد، دونك ارك طونجون متصلة في الواحد، دونك ارك طونجون دو واحد ستعطينا بي سور كاتر. هذا الجي نسميوه الجي. دونك بالتالي دونك منه الآن بالنسبة للدالة العكسية عندك اف موان زان، صفحة جديدة، دونك اف موان زان est une bijection من moins pi sur 4 dans R moins l'infini plus l'infini. دونك اللي كتربط لنا دونك بالتالي ما يكون إكس كينتمي لهذا المجال موان بي سور 4 ومهما يكون إكغيك ينتمي موان لانفيني بلس لانفيني، لدينا ما يلي اف موان زان ديكس est égal à y. إذا هذا يكافئ أن ندخل بإف على كلا الطرفين، سنجد أن اف دو إكغيك تساوي إكس. هذا يكافئ أن اف دو إكغيك سي كوا اف دو إكغيك، اف دو إكغيك تعوض هنايا باش تربح الوقت، هي ارك طونجون اف ديال ارك طونجون هي دونك اف دو إكغيك هي ارك طونجون غو جي دو إكس، جي دو إكغيك في هاد الحالة، يعني ارك طونجون جي دو إكغيك غو دو جي دو إكغيك، جي دو إكغيك est égal à إكس. دونك هذا يكافئ أن ما تعوضش هنا في جي دو إكغيك باش تستغل نتيجة السؤال السابق. دونك إكس كينتمي للمجال موان بي سور 4 دونك الطونجون كنعرفو أن الطونجون تقابل في هذا المجال، دونك هو يقبل الدالة العكسية. الآن يمكن أن ندخل بالطونجون على تعبير وهذا تعبير ارك طونجون ديال أي تعبير محصور ما بين موان بي سور 2 دونك مطرحناش مشكل. إكس كذلك محصور في هذا الانترفال ضمن موان بي سور 2 دونك ندخلو بالطونجون. إذا يبقى لدينا هنا جي دو إكغيك تساوي، ندخل بالطونجون، قلنا ندخل بالطونجون من هنا ومن هنا، دونك طونجون دو إكس. هذا الآن الجي نعرف دالتها العكسية، دونك ندخلو بالجي. حنا الهدف ديالنا هو نعزلو هاد إكغيك، هذا هو الهدف باش نعزلو إكغيك
ندخلو بالجي موان زان، لأن الجي بينا بأنها تقابل في موان زان ان. دونك ندخلو بالجي، يبقى لدينا هنا إكغيك وهنا دونك جي موان زان ديال طونجون دو إكس. لأن قلنا جي تقابل من موان لانفيني بلس لانفيني فيغ موان زان ان. دونك إكغيك كينتمي لإر، جي تقابل، دونك يمكنلك تدخل عليها كلكو سوا هاد التعبير اللي داخل جي من إر يمكنلك تدخل عليه بالدالة العكسية. دونك هذا يكافئ أن إكغيك يساوي جي موان زان دو طونجون دو إكس هي 2. نرجعو لهنايا لقينا في هاد التعبير، نعوض إكس بالطونجون دو إكس هي 2 طونجون دو إكس على 1 ناقص طونجون كاري دو إكس. دونك والطونجون دو إكس est différent de 1. دونك هاد المقام لا ينعدم، كيلكو سوا مهما يكون إكس كينتمي لهاد الانترفال موان بي سور 4 بي سور 4. لا طونجون إمتى كيساوي واحد، دونك طونجون نعلم أن الطونجون ديال بي سور 4 كيساوي لنا 1. دونك هنا راه بي سور 4 خارجة، إذا هذا يكافئ أن إكغيك هاد التعبير مكينعدم. دونك وهذا التعبير كذلك يخالف الصفر ديال هاد إكس لكل إكس من هذا المجال. دونك هنا طونجون، هذه هي الطونجون ديال طونجون ديال 2 إكس. طونجون ديال 2 إكس كتساوي 2 طونجون دو إكس على 1 ناقص طونجون كاري دو إكس. ومنه مهما يكون إكس كينتمي موان بي سور 4 فإن جي اف موان زان دو إكس est égal à tangent de 2x. شكرا لكم على المتابعة، نلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.